لا قلبي قال لي، اجن جاراتي لما بقول في واحد مصاوب، قلت لهن عمر، قال لا، قلت طلعت اصوت واصرخ اقول عمر لانه قلبي قلبي قال لي عمر، قلبي ليومين ثلاثة وله 3 شهور عمر، من يوم المواجهات عمر يتنطنط. والله غير اجيب كرشات يوم رحت اشتريت كرشات وهو مستشفى على المدرسة صاير اضراب، اجى علي وانا اشرف الغسيل وقول له وين بدك تروح يا اما؟ نزل ما شفتوش، طلعت الا بطبق الباب بقول يا عمر يا لبنتي يا ماما وين عمر؟ قالت لي طلع وراح، راح يجي من وجه لوجه والجيش قنص وقنص. ولا صغير؟ لا في اصغر منه في عاشر سكتيها والله سكتيها. له 4 اشهر. يلعن شرفك يا اخي. بسرعة وسط الغاز يا جماعة. وهو مروح من المدرسة من البرج أطلقوا عليهم النار الطلاب، فجأة في ابن عمر في ظهره. هذول هم شعبنا كله بيعرف انه هذا الحكي، انه هذا جيش مجرم وجيش سفاح بقتل الاطفال والشباب بدم بارد.